الان الاكسبونونسيال لي ليميت المشاكل اللي عندكم في لي ليميت غنحاولوا نحلوهم من الاولين ان شاء الله. Donc PC, SVT, éco et technique. أول حاجة très bien donc أول حاجة هما لي ريغل ديال الان الاكسبونونسيال ما نخافش عليكم هادو بيان سور دونك خصكم تكونوا ناضي في الان الاكسبونونسيال اللي خصكم تعرفوا هو y est égal à ln de x. Ça veut dire que x est égal à x pour y. C'est bon. هذيك خصنا نعقلوا عليها. من هنا جات القاعده ان ln de exponentielle x هي x اللي هي exponentielle ln de x. دونك l'exponentielle ديال ln بحال ما درنا والو، نفس الشيء اذا كانت ln ولا exponentielle بحال ما درنا والو. سي بون. تري بيان. داكشي اللي كانت عندنا باغ اكزومبل exponentielle x égale à y كتدخل ln هنا وهنا كتولي ln de exponentielle x égale à ln de y. كتمشي ln مع الاكسبونونسيال كتبقى x égale à ln de y. اما الا كانت اكسبونونسيال x égale à اكسبونونسيال y كندخل ln هنا وهنا شنو كتولي؟ كتولي ln de exponentielle x اللي هي x و ln de exponentielle y اللي هي y. دو ميم الا كانت عندنا ln de exponentielle x égale à مثلا y هنا غندخل l'exponentielle de ln de x كتولي l'exponentielle de y ou l'exponentielle ln de x est x, donc x égale à exponentielle y. C'est bon? J'espère que c'est clair. Très bien. Donc, هادشي ما نخافش عليكم وهادشي اللي قلت له égal même في لو كا باش كتكون عندنا supérieur ولا inférieur. C'est bon? حيد هادشي. اش خص يكون x؟ x خص يكون strictement positif. Donc هذه كلها strictement positif. Donc ln de x qui تدخل ln qui تدخل على nombre strictement positif صافي الطابلو ديالو هو هذا هو ln de x x entre 0 et plus l'infini mais فين كيتانولا في واحد سي بون قبل كاين موان من بعد كاينه بلوس. ليكسبونونسيال سي العكس ليكسبونونسيال هو اللي دايما بوزيتيف ولكن كيدخل على ان نومبر كيلكونك كيف ما كان بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك ln كتدخل على البوزيتيف ln تقدر تكون نيجاتيف تقدر تكون بوزيتيف. ليكسبونونسيال كيدخل على نيجاتيف وبوزيتيف ما هو دائما بوزيتيف. دونك شكون هي اللي خاطئه؟ واش ln de x égale à moins 2 ولا exponentielle x égale à moins 2؟ سي بون. شكون اللي خاطئه؟ هذه اللي خاطئه. ما يمكنش ليكسبونونسيال دو x ممكن يساوي موان 2 في حين ان الدراري فاش كيكونوا كيحسبوا اف بريم مثلا كيجيو كيلقاو مثلا x ln de x سور شي حاجه او كاري تيجي اش كيقول اكس بوزيتيف و ln دو اكس دائما بوزيتيف دونك هذا بوزيتيف. لا اكس سي فري كيلي بوزيتيف. علاش؟ حيت جا فوسط ln حيت ln يمكن يدخل الا على البوزيتيف مي ln دو اكس كلها ماشي بالضروره تكون بوزيتيف كيما تقدر تكون نيجاتيف تقدر تكون بوزيتيف. سي بون. ln de 2 بوزيتيف ln de 0,5 est négatif. سي بون. تري بيان. ملي جات هاد القضيه ديال نيجاتيف هاد الاعداد هاد الاعداد غالبا ممكن نكتبهم على شكل كسور مثلا خدينا 1 دومي هاد 1 دومي جا ما بين 0 و 1 اي هو القاعده كتقول لك هذا هو ln de 2. دونك الا كان ln de 2 بوزيتيف راه هو ln de 2 غيكون نيجاتيف. سي بون. في حين ان الا خديتي ليكسبونونسيال موان 2 هذا واخا كيبان لك ليكسبونونسيال ديال موان 2 il est بوزيتيف. علاش؟ سي 1 sur exponentielle 2. C'est bon. 1 sur exponentielle 2 qui est positif. Exponentielle de n'importe quoi est positif. Ça fait ln ما نقدرش نكتب n'importe quoi خاصني شي حاجه بوزيتيف مي هو يقدر يكون نيجاتيف كيما يقدر يكون بوزيتيف. Faites attention. C'est bon? Très bien. Voilà. Donc, رجعت دابا لاش le domaine de définition ديال ln هو 0 plus l'infini هذا هو الدومين والدومين de définition ديال l'exponentielle هو شحال هو moins l'infini plus l'infini. Les limites. Quelles sont les limites? Les limites de ln de x lorsque x tend vers plus l'infini
égale à plus l'infini. Ou la limite de ln de x lorsque x tend vers 0 plus égale à moins l'infini. Limite, دابا كنزرب في هادو علاش حيت كتعرفوهم مي غنوريكم لا تكنيك لاستوس اللي بيهم غتشدوا هاد لا ريغل هادي. Exponentielle x en plus l'infini égale à plus l'infini et limite de exponentielle x en moins l'infini égale à 0. C'est bon. هاد الربعة القواعد خذوا من عندي هاد لاستوس. désolé. خذوا من عندي هاد لاستوس هذا. Voilà, désolé. خذوا من عندي l'astuce. شنو هي l'astuce كيقول؟ Alors, تيقول لك tout simplement ln domaine définition ديالها هو 0 plus l'infini. Exponentielle domaine définition ديالها moins l'infini plus l'infini. هذا أحسن astuce في العالم. اش كيقول؟ تيقول لك ln ديال 0 هو moins l'infini. ln ديال plus l'infini هو plus l'infini. Exponentielle ديال moins l'infini est 0. Exponentielle de plus l'infini et plus l'infini سهلة. كتعرفوا الدومين ديفينيسيون ديال ln، كتعرفوا الدومين ديفينيسيون ديال l'exponentielle ln ديال 0 moins l'infini. ln ديال plus l'infini plus l'infini. Exponentielle moins l'infini هي 0. Exponentielle ديال plus l'infini هو شحال هو plus l'infini. C'est la méthode la plus facile. C'est bon. Donc هذا l'astuce عقلوا عليه ما نحلوا عليه. C'est bon. Maintenant, un exemple, limite de ln de x sur x lorsque x tend vers 0 plus. اش كتساوي لا ليميت؟ هذه شحال من واحد كتغلطوا كيحسب ليه لا ليميت تيكال 0. الوغ كو لا، هذه راه lorsque x tend vers plus l'infini اللي كتعطينا 0. دونك limite de ln de x sur x lorsque x tend vers 0 الفوقاني فين غادي ln de 0 هي شحال؟ moins l'infini. دونك الفوق moins l'infini والتحت فين غادي 0 والانفيني على 0 راه هو l'infini. Exactement moins l'infini. C'est bon. في ما تشوفوا شي حاجه على زيرو راه لانفيني، في ما تشوفوا شي حاجه على لانفيني راه هي زيرو. كيف ما كان هنا كان ار كان زيرو، وهنا كيف ما كان هنا كان ار كان لانفيني. اي حاجه على الزيرو سي لانفيني، واي حاجه على لانفيني سي زيرو. ولكن الحاجه اللي ما خصنيش تطيح فيها هي زيرو سور زيرو، كنعرفوها سي اون فورمول ديتيرميني اي لانفيني سور لانفيني حتى هي سي اون فورمول ديتيرميني. مي ابار سا اي حاجه على الزيرو لانفيني، اي حاجه على لانفيني هي زيرو. دونك فاش كنوصل لهاد الطاب هادي موان لانفيني سور زيرو شحال؟ اي حاجه على الزيرو سي زيرو، سي لانفيني ديزولي. اي حاجه على الزيرو هي لانفيني، اي حاجه على لانفيني هي زيرو. دونك هادي اي حاجه على الزيرو هي لانفيني. دونك موان لانفيني على الزيرو هي موان لانفيني. سي بون. تري تري بيان. دونك عقلوا على هادشي الله يسهل عليكم باش ما تلفوش، عقلوا على لا ريغل هادي. وكما قلت البارح الدراري ديال بريمير اني باك واحد لاستوس باش تعقلوا ايري اورو غوا ريو. سي بون. هاد ايري اورو غوا ريو شنو كتعني؟ كتعني ان اي هي لانفيني، ار هي غيال يعني كيتساوي ار، و او هي زيرو. زيرو. سي بون. شنو كتعني هادي؟ كيقول لك الاولى مقسوم على الثانيه كيساوي الثالثه، الاولى مقسوم على الثانيه كيساوي الثالثه، لانفيني مقسوم على ار سي لانفيني، زيرو على ار سي زيرو، غيال سور زيرو سي لانفيني، غيال سور لانفيني سي زيرو. فاش كنقول 2 سور زيرو، 2 سور زيرو سي لانفيني. سي بون. ار سور اي معناتها 5 على بلس لانفيني، ار سور اي لانفيني ايتيكال شحال؟ ايتيكال شحال؟ زيرو. عقلوا على هذه الله يسهل عليكم، سي اون تكنيك تري رابيد باش ما تلفش في الامتحان سيرتو هاد الجوج هادو. سي بون. مثلا قلت لك ليكسبونونسيال ليميت ديال ليكسبونونسيال اكس lorsque x tend vers moins l'infini sur x. C'est bon. هادي بلس 1 مثلا. كيفاش غتكتب هادي؟ كتقول
exponentielle moins l'infini, exponentielle moins l'infini, il y a 0. Donc il y a 0. Plus 1, 0 plus 1, ça fait 1. Donc le chiffre فوقاني كله غادي لواحد. اللي تحت شحال فين غادي؟ l'infini. R-I-O, Rio, ça fait 0. n'importe quelle limite شي هاد القواعد اللي عطيتكم مع هادو n'importe quelle limite تتحسب. إلا ما كانش فورما ديتيرميني. هاد لي ريغل مع هادو n'importe quelle limite كتحسب كيف ما كان نوعها. خذوها كقاعده. المشكله امتى كتطرح؟ الا كان عندنا فورما ديتيرميني، وكتعرفوا لي فورما ديتيرميني شنو هما. كنمسح هادشي. كنعرفوا لي فورما ديتيرميني شنو هما. كاينه بلس لانفيني موان لانفيني، هادو هما لي فورما ديتيرميني. كاينه لانفيني سور لانفيني، 0 سور 0 اي فينالمون لانفيني مضروبه في 0. دايوغ هادي هي اللي كتلف الدراري كيدير لانفيني سور 0 وكتغلط ليه مع هاد الثلاثه. حيت لانفيني على لانفيني فورما ديتيرميني، لانفيني في 0 فورما ديتيرميني كيحسب لي حتى لانفيني سور 0 فورما ديتيرميني. كيما قلت لكم اي حاجه على 0 هي لانفيني. ونفس الشيء بور 0 سور لانفيني حتى هي كتغلط لي مع لي فورما ديتيرميني كيحسب لي فورما ديتيرميني. 0 سور لانفيني صافي كومبيان؟ صافي 0. اي حاجه على لانفيني هي الزيرو. صافي تري بيان. J'espère que فهمتوا هاد القضيه ديال فورما ديتيرميني. Forme indéterminée, je n'ai pas dit ça. Forme indéterminée, c'est qu'il faut lever l'indétermination. C'est-à-dire il faut changer la méthode. Il faut factoriser, il faut changer la forme. La méthode pour changer la forme, c'est factoriser. كتعمل ولا كتضرب في الكونجوغي، كتضرب في المرافق ولا n'importe quoi باش تبدل ديك لا فورم اللي كتعطيك داك الاشكال. مثلا الا قلت اكسبونسيال مثلا اكس مثلا plus 1 sur x, lorsque x tend vers plus l'infini. C'est bon? Quand vous le faites, l'exponentielle plus l'infini, plus 1 ça fait plus l'infini, ou le tchal plus l'infini. Donc, c'est une forme indéterminée. خاصك تبدل الشكل. شنو الشكل اللي غتبدل هنايا؟ بيان سور اش غتقولوا لي استاذ غنفرقوهم. غتولي اكسبونسيال x sur x plus 1 sur x. هذه c'est une règle كتعطينا plus l'infini. وهذه 1 sur l'infini r i 0. Plus l'infini plus 0 ça fait plus l'infini. ما خصهاش تعطينا مع l'infini fois 0. l'infini plus 0 مجموع هذا c'est une somme كتعطينا plus l'infini. Donc هاد la forme الاولى عطاتنا forme indéterminée. Qu'est-ce qu'on a fait? On a changé la forme. بدلنا la forme. C'est bon? ولكن هاد لا ريغل هادي في كاينه في القواعد اللي عطاونا في الكور ديال ليكسبونونسيال. خاصني نكون حافظهم بالطريقه التاليه. كيفاش هاد الطريقه؟ ها هي تبعوا معايا مزيان. وهذا هو سميت الدرس ديال اليوم قلنا سميتو اش لي زادريس. صافي نديرو حنا لي زادريس. واخا ما كنحتاجش انا هاد القضيه هادي، ولكن لي زادريس كاع الدراري اللي قراو عندي كيعرفوا هاد القضيه ديال لي زادريس. كتسميهم لي زادريس دو السباعي. هادو هما لي زادريس. اشنو هما لي زادريس؟ تيقول لك الا كانت عندك فورما ديتيرميني، تبعوا معايا مزيان هادشي غندير. وعندك وحده من هاد لي تخوا زادريس. ليميت دو ln de x sur x plus l'infini égale à 0. Limite, donc tu as bien sûr 0 égale à 0. Ou limite de ln de x sur x moins 1 lorsque x tend vers 1 égale à 1. خدتها limite de ln de 1 plus h sur h égale à 1 lorsque h tend vers 1. هادو شحال من ادريس كاين هنا؟ ثلاثه لي زادريس. Quels sont les ثلاثه adresses? C'est ln de h, ln de plus l'infini. هنا ln de 0. وهنا ln ديال h الى عوضتو ln ديال واحد. كيفاش القضيه؟ الى عوضتو هنا بلوس l'infini, ln de plus l'infini شحال؟ هي plus l'infini. Sur plus l'infini, c'est une forme indéterminée. ولكن la règle قالوا لك سيدي ln de x sur x شنو كتساوي لي؟
كتساوي بلس كتساوي زيرو. ln de x sur x كتساوي زيرو. ملي جابوها بينوا ils ont démontré que ln de x غير من racine de x. سي بون. و بيان سور كبر من واحد. فاش هادشي؟ او فوازيناج دو بلس لانفيني. كنهضروا على لو كا ديال كبر من واحد، مثلا اكس كبر من او، مثلا نقدروا نخدموا بها. سي بون. الوغ ولا كنا اكس كبر من زيرو من واحد، غنقولوا هنا الا كان اكس كبر من واحد لان دو اكس كبر من زيرو. سي بون. لان دو اكس صغر من غاسين دو اكس، قسموا هذه على اكس وقسموا هذه على اكس. اور غاسين دو اكس سور اكس هي 1 سور غاسين دو اكس، و 1 سور لانفيني شحال؟ زيرو. قاعدة 1 سور دونك هذه غادي للزيرو وهذه غادي للزيرو، دونك هذه حتى هي غادي للزيرو. هذه كتسمى كيسموها لو تيوريم دي جوندارم، او لا بانيني، ولا البريسا، ولا اللي بغيتو، ولا الساندويتش، ولا كاسكروط، ولا اللي بغيتو تسميوها. تاكوز دابا مابقاش بانيني ولا تاكوز، دابا قاعدة تاكوز. كتحط من هنا الا كانوا غاديين لا ميم ليميت، الوغ راه حتى الوسطانيه غاديه لا ميم ليميت. خاي بيان. دونك هنا جا قال لك اسيدي شوف بلا ما تصدع راسك معايا، بصح شو تعطيك لافيني الفوق ولا لافيني لتحت، مي القاعده كتقول لك ديريكتومون ديال شحال كتساوي زيرو. نفس اللعبه هنايا، هذه زيرو و ان ديال زيرو شحال كيساوي ان ديال زيرو؟ يلاه قلنا قبيله ان دو زيرو بلس لافيني. نهار الوطني تحطها في الوسخ نيشان باش ما تلفش. حطت اللعيبه دغيا وحط لي زادريس دغيا، لي زادريس كاينين 3 في الاكسبونونس في الان و 3 في الاكسبونونسيال، هما غيعطيوك وحده. دونك غادي تكتب هاد اللعيبه وتحط هذوك الثلاثه قدامك. سكي في اش عمرك ما غادي تبانيكي، عمرك ما غتغلط. شي هاد لي زادريس والله كيما كيمكنوا عند لا ليميت سوا سيغ سيغتان غتخرج. سي بون. تري بيان. ان ديال زيرو هي موان انفيني، دونك هادي موان انفيني. زيرو موان انفيني شحال؟ فور انديتيرميني. جاو قال لك سيدي شوف بلا ما تصدع راسك، هادي اكس ان دو اكس شحال كتساوي زيرو، واخا هي فور انديتيرميني. ما كيعنيش عندنا زيرو في لانفيني كيساوي زيرو، لا، غير هاد لا ريغل هادي كتساوي زيرو بوحدها. نفس الشيء هنا ال دو 1 هي زيرو، 1 موان زائد زيرو، زيرو سور زيرو، فورما ديتيرميني ولكن كتعطيك واحد. إلا لاحظتوا هاد لي ليميت كلهم كيعطيونا فورما ديتيرميني، ميم الاخرى هنا اش طونفير زيرو، باردون. سي بون. دونك لا ليميت هنايا كتعطينا 1 plus 0 ça fait 1, ln de 1 ça fait 0, 0 sur 0 forme indéterminé. Ce qui fait هذه حتى هي عطاونا يا سيدي قال لك كتساوي 1. كي دازو من هنا لهنا قال لك يا سيدي اون بوز اكس كيساوي 1 plus h. بيسكو اكس كيساوي 1 plus h دونك h شحال كيساوي؟ دوز واحد لهنا غتبقى لك اكس موان 1. دونك ln de 1 plus h 1 plus h هي اكس، ها هي شفتوها، و اكس موان 1 راه هو 1 h. ايوا إلا كان اكس غادي لواحد رومبلاسيو اكس بواحد هنا، واحد ناقص واحد 1 موان 1 شحال؟ هي زيرو. دونك اش فين غيمشي؟ غيمشي للزيرو. سي بون. عقلوا هاد لي زادريس، علاش كينفعوك لي زادريس؟ تو سامبلومون كيما قلت لكم نيمبورت كي ليميت، كيف ما كانوا عندك لا ليميت كنعيطوا على وحده من هاد لي زادريس. مثال ليميت ديال ln دو مثلا اكس بحال هكا بلس ولا موان اكس بلس 2 لوسكو اكس تنفيغ بلس لانفيني. بغينا نحسبوا هاد لا ليميت، كيس كون في؟ هادي بلس لانفيني حيت ln دي بلس لانفيني بلس لانفيني، هادي موان لانفيني بلس لانفيني بلس لانفيني مع موان لانفيني ماشي فوا مع موان لانفيني، سي اون فورم انديتيرميني. اما دو ما يديرش المشكل. سكي في شكون هو اللي غادي يعطينا؟ شنو غادي تعطينا هذه في الاخر؟ فورم انديتيرميني. واش غنطبق هاد لادريس؟ واش هاد لادريس كنشوف داكشي اللي وسط الان فين غادي، داكشي اللي وسط الان اكس فين غادي؟ بلس لانفيني. يعني اش عندي الان دو بلس لانفيني. شنو لادريس؟ الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه؟ الاولى. والاولى اش كتقول؟ كتقول الان دو اكس سور اكس. باش يمكن لك تطبق لا بروميير ادريس خاصك الان دو اكس سور اكس. انا ما عنديش الان دو اكس سور اكس. غادي تقول لي السد غتعمم. يسوفي دو فاكتوريزي بار اكس. الا عدلت بار اكس وهذه ما عندهاش اكس فاش تضرب، عندها غير واحد، حنا نضربو غير في واحد، كتبقى
ln de x sur x موان هذه اكس فاش نضربها في واحد كتبقى واحد سي بون. هذه جوج فاش نضربها حتى في حاجه 2 سور اكس اي تقدروا كاع هاد الجوج ما تدخلوهاش تحسبوا غير هاد الجوج الاولين ما كاينش مشكل سي بون. دونك ليسونسيال هو ان مثلا اللي كانت عندك ا بي موان سي وفاكتوريزيتي ا شنو غيبقى لك؟ الاولى حيت عندها ا غتبقى بي والثانيه حيت ما عندهاش ا غنقسم على ا. علاش؟ باش الا ديفلوبيت ا فوا سي على ا كتمشي ا مع ا كتبقى لنا شحال؟ كتبقى لنا اكزاكتومون سي. الله يرحم الوالدين في البا تعملوا في البا تفاكتوريزيو تاكدوا واش ديك لا فاكتوريزاسيون ديالكم واش صحيحه ولا لا. بالنشر اكس فوا ان دو اكس سور اكس غتمشي اكس مع اكس تعطيك ان دو اكس. اكس فوا 1 هي موان اكس موان اكس فوا 1 صافي موان اكس. اكس فوا 2 سور اكس غتمشي اكس مع اكس تبقى 2. وهكذا سويي سور اي سيرتان كو غادي تاكد بالحساب ديالك. دابا الا عوضنا هاد الاولى شحال بلس لانفيني وهاد ان دو اكس سور اكس فين غاديه؟ غاديه 0 موان 1 بلس 2 سور لانفيني شحال؟ هي 0. 0 moins 1 plus 0 ça fait combien? Moins 1 fois plus l'infini ça fait combien? Ça fait moins l'infini. Donc finalement elle dit que c'est oui moins l'infini. C'est bon? La démonstration on dit que limite ونقول لك كل وحده في هذو شحال كتساوي. غنقول لك كار لان ليميت ديال اكس كتساوي ليميت ديال ان دو اكس على اكس كتساوي ليميت ديال جوج على اكس كتساوي. سي بون؟ تري بيان. اجي واحد الطريقه زوينه باش توقع على ليميت نشوفها. ولكن هذه كتنفع في لي كونكور ما كتنفعش في الوطني. كتنفع في الوطني تاكد من الاجابه مثلا ديالك ولا شنو هي؟ سي ان ان دو اكس اضعف من اكس واللي اكس حتى هي اضعف من اكسبونسيال دو اكس. كنقول كيفاش اضعف؟ كنقولوا هذه صافي دير كون دي كو ليكسبونسيال اقوى اسرع من اكس في بلس لانفيني. لا فيتاس باش كتمشي اكسبونسيال اكس السرعه باش كتمشي اكسبونسيال اكس البلس لانفيني اسرع من اكس. هانتوما راسك كيفاش داير. هذه هي ليكسبونسيال دو اكس وهذه هي اكس سي بون وهذه هي ان دو اكس. صافي. دونك هنا السرعه باش غادي ليكسبونسيال بلس لانفيني كثار من السرعه اللي غادي بها اكس بلس لانفيني كثار اللي بدورات هي اكثر من السرعه اللي غادي بها ان دو اكس بلس لانفيني. دونك فاش تلاقات ان دو اكس مع اكس شكون اللي غيربح؟ بيان سور غتربح اكس واكس موان اكس فين مشات؟ مشات موان لانفيني. هذاك الشيء اللي عطاتنا في الاخر موان لانفيني. في السوبيريور ما غاتبقاش ديروا التخربيق ديال الليميت وكذا غتولي ديريكتومون تقول هذه مهمله بقات موان اكس دونك سي موان لانفيني. سي بون. اون دي كو هذه كنقولوا كو اكس لومبورت سور ان دو اكس. اكس اقوى ولا اسرع من ان دو اكس. صافي. اجي بالمناسبه هنايا شتي هاد اكسبونسيال اكس شوف السرعه باش غاديه كتعطينا فرع شجابي في اتجاه محور الاراتيب برونش باغويك اون ديريكسيون دو او ايغريك. يعني القاعده كتقول لك اف دو اكس سور اكس فين خصها تمشي للانفيني. وهذه راه قاعده كاينه اكسبونسيال اكس سور اكس لا ليميت ديالها شحال كتساوي بلس لانفيني. حنا جايين ليها من بعد فاش ديروا لي زادريس ديال ان. نفس الشيء هنا الا قسمت ان دو اكس سور اكس شحال كتعطيني؟ كتعطيني زيرو. وهو الدليل على ان لا كورب كي غاديه برونش بارابوليك فرع شجابي في اتجاه محور الافاصيل. سي بون. واش متبعين؟ واش فهمتوا هاد لي زادريس ولا لا؟ تري بيان. نكمل. ندير ان اوتر اكزامبل باش تفهموا شنو دو كوا جو بارل. شوفوا معايا هاد لو كا ليميت ديال x ln de x مثلا plus 2 moins
3. Parce que x tend vers 0 plus. Quand tu fais x va dire 0 plus, entre parenthèses, elle est de 0, elle est de 0 égale à l'infini, plus 2, moins 3. ونصيحة الله يسهل عليكم الدراري ما تكون عندكم بحال هاد لي ليميت حاولوا ما امكن تكتبوا هادشي واخا في الوساخ بيان سور هادشي في الوساخ علاش باش ما تغلطوش حيت المشكل عندكم في الكالكول مونطال دابا الناس اللي كانوا قبال ولا كلشي دونك الاساتذه ولا شحال باش كيديروا الكالكول مونطال حيت ما عندهمش مشكل مي لي جينيراسيون الاخرين اون روماركي كو الكالكول مونطال داك الحساب الديني عندكم فيه مشكل دونك فاش كتكون كتحسب في دماغك تقدر تغلط حط كلشي دونك هادي زيرو غتبقى زيرو moins l'infini, ça fait il y a moins l'infini plus 2, il y a moins l'infini, moins 3. 0 في l'infini forme indéterminée. هنا حصلت. فاش كنشوف أنا forme indéterminée كنشوف وحدة من الثلاثة. كنشوف ما من داخل إلين فين غادي. داكشي اللي وسط إلين فين غادي. إكس فين غادي؟ غادي الزيرو. شوف أنا نضرب الأولى ولا الثانية ولا الثالثة. الثانية كتقول لك خاص إكس تضربو في إلين دو إكس. دونك خاصني إكس تضربو في ها هي إكس في إلين دو إكس. ها هي إكس ضربها في إلين دو إكس. ولكن أنا عندي لي بارونتيز. شنو غندير؟ غنشر بيان سور. دونك فاش غنشر تبقى ليا شوفوا هنا غتبقى لي إكس إلين دو إكس بلس 2 إكس موان 3. دابا هاد لا ريغل شحال كتقول كتساوي زيرو 2 فوا إكس إكس غادي زيرو هي زيرو موان 3. 0 plus 0 moins 3, ça fait combien? Ça fait moins 3. Donc la limite est égale à moins 3. Ça fait très bien. Nous avons un autre exemple. Limite